السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. वेलकम टू माय चैनल। आज हम इंशाल्लाह दुरूद इब्राहिम को इंशाल्लाह पढ़ना सीखेंगे। दुरूद इब्राहिम को तवज्जो से सुने और इसको लफ्ज़ ब लफ्ज़ याद कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन मुहम्मदिन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि اللهم صل على محمد وعلى آل محمد محمد كما صليت اللهم صل على محمد وعلى آل محمد محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم
إنك حميد مجيد حميد مجيد إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.